السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم طيبين. شباب، اليوم راح اشرح لكم طريقة انشاء محفظة زين كاش، خطوات كلش سهلة وبسيطة من البيت، وما يحتاج تروح لا للشركة ولا يحتاج تروح لأبو موبايلات وياخذون منك فلوس، سواء كان 5000 أو 10,000 حتى يسوي لك هذا الحساب. أتمنى قبل لا نبدي بالشرح أنه تضغطون زر اللايك واشتراك بالقناة، وأنه تركزون بالفيديو خطوة بخطوة حتى ما يفوتكم أي شيء بالفيديو، ما تفوتكم ولا خطوة بالفيديو. مثل ما تشوفون، أنا قدرت أفعل المحفظة خلال 5 ساعات، يعني سويت المحفظة يوم الأحد الساعة ب2 وتفعلت عندي المحفظة الساعة ب7، يعني من 2 لل7 5 ساعات. خلال 5 ساعات تفعلت المحفظة بدون أي مشاكل. محفظة دائمية مجانية، وإذا تريد تسحب ال wallet card مالتها يدزولك إياها الشركة لحد باب البيت. بالنسبة لخطوات إنشاء المحفظة، إنه كل اللي عليك تسويه تدخل على قناتنا على اليوتيوب. قناتنا على اليوتيوب اسمها ريمو للشروحات. تضغط على كلمة الفيديوهات وراح يطلع لك أول فيديو اللي هو طريقة إنشاء محفظة زين كاش مجانية وبالشكل الصحيح وبدون أخطاء. المدة مال الفيديو 8 دقائق. أتمنى أن تشاهد الفيديو من البداية للنهاية حتى ما يفوتكم أي تفصيل بالشرح، وأي سؤال أو استفسار اكتبوا لي بالتعليقات. يعني إذا شفت الفيديو وما افتهمتوا شي من عنده اكتبوا لي بالتعليقات وراح أجاوبكم. وأي سؤال مثل ما قلت لكم عندكم اكتبوا لي بالتعليقات، وأتمنى أن تضغطون زر اللايك لهذا الفيديو حتى يوصل أكبر عدد من المشاهدين. أشوفكم في فيديو ثاني، مع ألف سلامة.